أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات ما شاء الله. سبحان الله. ويخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله. وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. ما شاء الله. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام
Masya Allah. Masya Allah. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. Subhanallah. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Masya Allah. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. Masya Allah. Subhanallah. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Subhanallah. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله قولا كبيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله Masya Allah. Masya Allah. Subhanallah. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل
Masya Allah. Masya Allah. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله